أهلا بكم. مثل الملا كريكار مؤسس حركة أنصار الإسلام شخصية مثيرة للجدل في كردستان العراق أولا، ثم على المستوى الإقليمي وأخيرا الدولي، وتميز بتحولاته الفكرية والسياسية العديدة. وقد تواصلت تحولاته الفكرية إلى أن أسس حركة أنصار الإسلام التي تعرضت معاقلها على الحدود العراقية الإيرانية لضربات شديدة في الحرب الأمريكية على العراق. بقية قصة الملا كريكار الذي يعيش حاليا في منفاه بالنرويج واتهامه بما يسمى بالإرهاب ثم تبرئته منها يرويها لنا مراسلنا أحمد الزويتي من أربيل وسمير شطارة من أسلو. في عام 1956 ولد نجم الدين فرج الذي عرف فيما بعد بالملا كريكار في شارباجير التابعة لمحافظة السليمانية. في بداياته حمل نجم الدين الأفكار القومية، لكنه ما لبث وأن تراجع عنها في جامعة صلاح الدين في أربيل بداية ثمانينيات القرن الماضي. الدكتور محمد البازياني خصص جزءا من رسالته للماجستير بعنوان مستقبل الحركة الإسلامية في كردستان العراق عن شخصية الملا كريكار ويصفها بالكاريزمية. تأثر في البداية بأفكار الشهيد حسن البنا، ومن ثم بشخصية سيد قطب. تغيرت شخصية الملا كريكار الإخوانية بعد ذهابه إلى بيشاور في باكستان متأثرا بالجهاد الأفغاني ضد الاحتلال السوفيتي، فتبنى الفكر الجهادي وعاد به إلى كردستان العراق ليلتحق بالحركة الإسلامية في كردستان نهاية ثمانينيات القرن الماضي. اتصفت شخصية كريكار بتغييرات كثيرة بين محاولة المواجهة مع الآخر ومحاولة التعايش، لكن اقتباس بعض الآيات من القرآن الكريم والتي تحث على الجهاد كانت ترافق خطابه حتى في أهدأ مراحله. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة. من بيشمركة في الحركة الكردية في السبعينيات إلى المدرسة الإخوانية في بداية الثمانينيات، فالجهادية في نهايتها، ثم قياديا في الحركة الإسلامية المسلحة في كردستان العراق. هي قصة ملا كريكار الذي انتهى به المطاف في النرويج، وبين تهم بالإرهاب توجه له وبراءة منها يعيش كريكار قصة تبحث لها عن نهاية. بقية قصة كريكار مع زميلنا سمير شطارة في النرويج. نعم أخي أحمد، من هنا في النرويج سنكمل قصة رجل لم تنتهي معاناته ومعاركه الفكرية التي خاضها في شمال العراق، حيث بدأت مواجهات جديدة وانتقل من المعارك المحلية إلى فتح جبهات دولية. أنا عندما انتقلت من باكستان إلى النرويج مع الأمم المتحدة ما كان يعرفني أحد، ثم بعدها فتحت مسجد وكنت معروفا على مستوى الجالية الإسلامية. إلى عام 98 ما كان اسمي لدى المخابرات من الأسماء التي تتابع. بعد أحداث نيروبي ودار السلام وهدم السفارتين اسمي ورد إلى المخابرات النرويجية. بعد أحداث سبتمبر كان أشد يعني بالتأكيد يعني. وأنا في سبتمبر 2001 ما كنت أريد أكون في أوروبا، أردت أن أعود إلى مناطقنا، فذهبت إلى السفارة الإيرانية، كان علي شيء فكنت ماخذ فيزا مرارا، ذهبت إلى طهران وهناك كنت أشتري بعض حاجياتي، وعدت في الليل إلى بيت أحد الأخوة واختطفت من قبل الإيرانيين، فسلموني إلى هولندا، وفي هولندا فوجئت قالوا أن التهمة هي هيروين وبيع هيروين إلى الأردن. نعم، فبعدها دخلت في هذه المعمعة. القضايا الشائكة والمعقدة التي واجهها الرجل وما زال أثارت جدلا في الأوساط السياسية والقضائية، وعلى الرغم من تبرئته قضائيا من تهم تتعلق بالإرهاب وإقفال ملفه بشكل كامل عام 2004 لعدم كفاية الأدلة، إلا أن قرار الترحيل الذي تبنته الحكومة السابقة وصادقت عليه الحكومة الحالية ما زال قائما مع وقف التنفيذ نظرا لتعرضه لعقوبة الإعدام أو التعذيب في العراق، وهو الأمر الذي تحرمه القوانين النرويجية.
صرت رغم أنفي رقما في صراع دولي، ذاك يأخذني ذاك يبعدني، أدخل في الانتخابات اسمي ذاك يعارض، ذاك أشد معارضة، ذاك يقول أطرده، ذاك يقول أطرده مع العقوبة، وهكذا أصبح دمي مفرقا بين القبائل. وحققت معي أكثر من 10 مخابرات، مرتين الأمريكان، الألمان، الفرنسيين، الهولنديين، النرويجيين، و13 الفنلنديين والإسبان والبريطانيين، وأكثر من 400 إلى 500 ساعة تحقيق متواصلة، وعلى قضايا أكثر من 30 تهمة، وكلها أخرج مرفوع الرأس موفور الكرامة وبيدي راية العقيدة والتوحيد بفضل الله عز وجل. لكنه رغم كل ذلك يعيش على هامش الحياة المدنية داخل الدولة الأكثر رفاهية في العالم، مسلوب الحقوق القانونية والمدنية والطبية، فلم يرجم ليأكل من السجن ولم يترك ليأكل من نعيم الأرض. وحقوقي مداسة من قبل الجميع، وأنا الآن في 54 من العمر، وفي كل أوروبا بعد 50 لابد أن يكون عندك حقوق صحية إجبارية على الدول، وليس لي عندي حتى هذه الحقوق، لا حق الإقامة ولا الحياة ولا العيش ولا الخروج ولا شيء. أنا تعرضت في السابق أيضا لمحاولات اغتيال، لكن الله عز وجل حمانا، وكان آخر محاولة كان 25/1 هذا العام، الساعة 2 بالليل أنا كنت مستيقظا إلا 4 دقائق. وهذه المحاولة الأخيرة أيضا محاولة يائسة وبائسة، قدر الله أنه أصيب صهري، ولكن بفضل الله جروحه كانت بسيطة. حتى آخر لحظة بقي الملا كريكار محافظا على تفاؤله وهدوئه، ويقضي وقته في الإفتاء والتأليف والكتابة، ويتحدث مع المئات ممن يقتنع بأفكاره عبر الإنترنت. سمير شطارة، الجزيرة، أوسلو. ولمناقشة جوانب هذه القصة معنا من العاصمة النرويجية أوسلو نجم الدين فرج أحمد الملقب بالملا كريكار مؤسس حركة أنصار الإسلام، كما ينضم إلينا من أربيل مصطفى المختار القاضي في محكمة دهوك بإقليم كردستان العراق. نبدأ معك ملا كريكار، يعني تحدثت عن وضع صحي وإنساني وقانوني غير مريح، ماذا بالضبط يعني ما الذي يميز هذا الوضع من ناحية صحية؟ أولا هل تشكو من أمراض معينة؟ شكرا جزيلا لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم بالتأكيد، يعني أنا ما عرضت على طبيب منذ أكثر من 10 سنوات، ورجل إذا بلغ العمر خصوصا رجل شرقي إذا بلغ بعد 50 لابد أنه يحتاج إلى رعاية صحية، وأنا أشعر ببعض الآلام لا أريد أن أبوح بها الآن، ولكن بكل تأكيد أحتاج إلى مستشفى ليس إلى طبيب يفحصني، لأن هذا متوفر بفضل الله عز وجل. ما الذي يحول دون تمتعك بهذه الرعاية دون عرضك على طبيب؟ الحالة التي أنا فيها طبعا مع الأسف، يعني النرويجيين يفتخرون بأنهم يساعدون المعوقين في العالم، وأنا سالم البنية أصبحت معوقا في بيتي وفي بلادهم، يعني هو هذا السبب. كيف ألست تحمل الجنسية النرويجية؟ لا يحق لك بالطبابة والتأمين الصحي وما إلى ذلك؟ لا، أنا ليس عندي لا الجنسية ولا الإقامة ولا أي ورقة رسمية، يعني حتى لو أذهب إلى البريد لاستلام ورقة لا أستطيع أن أستلمها، لأنني لا أحمل أي شيء يثبت شخصيتي القانونية. نعم. وأيضا الحقوق الأخرى، يعني أنا حتى لو أكتب مقالة لصحيفة ما يقدم ثمن الأتعاب لا يعاد إلي مرة أخرى، لأنني ليس عندي حساب بنكي، يعني حتى عن طريق المحامي ما كان ممكنا. نعم. إذا أي أوراق تحمل؟ ليس عندي شيء، ليس يعني أنا الآن بين الأرض والسماء، لا أنتمي إلى العراق ولا إلى النرويج. نعم. الآن بالنسبة لهذا الوضع اللا إنساني على ما يبدو، يعني هل اتصلت بأي منظمات إنسانية أو اتصلت بك أي منظمات إنسانية لنعرف
موقفها من هذه الحالة؟ اللا إنساني على ما يبدو، يعني هل اتصلت بأي منظمات إنسانية أو اتصلت بك أي منظمات إنسانية لنعرف موقفها من هذه الحالة؟ يعني من الغريب أيضا أن النرويجيين يذهبون لمتابعة حقوق الإنسان في سريلانكا، ولكن أنا هنا، أو يذهبون إلى كردستان لحقوق الإنسان الكردي هناك، وأنا هنا على الأقل منذ 8 سنوات وأنا قاعد بيتي، فما جاءني أحد ولا سأل عني أحد من حقوق الإنسان النرويجيين. قلت أنك حتى عندما تكتب بعض المقالات تتقاضى أجرا زهيدا يقبضه غيرك، إذن كيف تنفق على نفسك وعلى يعني معيشتك؟ أنا زوجتي تعمل مربية في روضة الأطفال، فنعيش على الكفاف من راتبها. نعم. نعلم أنك برئت من تهمة الإرهاب أمام المحاكم النرويجية، هل هناك أي تهم أخرى تلاحقك في أي موضوع آخر؟ لا توجد تهمة الآن إلا شيء مطاطي يقول أنه له ضرر على أمننا القومي، وأنا أعيش هنا منذ 19 عاما، لم يثبتوا علي شيئا، يعني حتى مخالفة بسيطة في المرور. نعم. دعني أنتقل إلى القاضي مصطفى المختار من في أربيل. سيد القاضي، يعني المعروف أن القوانين الأوروبية تتيح الطبابة وتمنح اللاجئ السياسي يعني الكثير من الحقوق، ما الذي يميز وضع الملا كريكار بحيث أنه لا يتمتع بأي حقوق حتى إنسانية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مما لا شك فيه أن الدول الأوروبية تتيح لكل إنسان وليس فقط للسيد ملا كريكار العيش بحرية وكرامة. هذا بالنسبة إلى اللجوء والقوانين اللجوء. هنالك فرق بين لاجئ سياسي ولاجئ إنساني ولاجئ غير مقبول، أي مطرود، أي قابل للإبعاد. ويبدو لي من خلال كلام ملا كريكار بأنه رفض قبوله للجوء السياسي، ولذلك فهو معرض للطرد والإبعاد في أي وقت، حيث أن المجموعة الأوروبية تملك منظومة قانونية كاملة شاملة استنادا إلى اتفاقية سنة 51، اتفاقية جنيف لحقوق الإنسان لحقوق اللاجئين بالخاص، وكذلك بروتوكول سنة 67، بالإضافة إلى ميثاق الألفية الذي صدر من الأمم المتحدة، حيث حضر ملوك ورؤساء دول العالم ووقعوا على اتفاقية دولية تحمي المضطهدين والمطاردين في كل أنحاء العالم. غير أن أوضاع الناس ليست كلها سواء، فمن يقدم إلى أوروبا لابد أن يقدم وثائق تثبت شخصيته، ومن ثم تثبت خطورة حياته وحياته في الدولة التي غادرها والتجأ إلى هذه الدولة، وبالإضافة إلى تقديم المستمسكات والمستندات التي تثبت هذه الخطورة. ولذلك فأعتقد أن ما أورده في هذا التقرير وفي هذه المقابلة للسيد ملا كريكار يبدو أنه غير مقبول حتى إنسانيا، ولكن يبدو أن عائلته يعني أن نستشفه، يعني الوضع الذي هو فيه أخرجه حتى من كونه إنسانا، وبات يعني لغير ما سبب يعتبر خطرا على الأمن وما إلى ذلك. هل في سيرة الرجل أو ما يعني روي حتى الآن من سيرته وتبرئته من كل التهم التي وجهت إليه ما يجعله أو يتركه خطرا على الأمن في أي بلد؟ الحقيقة يعني قبل الإجابة على هذا السؤال، إنه عوض عائليا، يعني يبدو أن يعني عائلته تحصل على راتب من الحكومة وهو يعيش عليها، وهكذا حتى أن الرجل الذي يعيش يعني له راتب فعائلته تعيش على هذا الراتب، أولاده وزوجته هكذا.
وبالنسبة إلى خطورته حقيقة أعتقد أن القضية قضية سياسية شائكة وليس قضية قانونية. يعني هنالك مداخلات، هنالك يعني من الثابت أنه لما ألقي القبض عليه في هولندا سنة 2004 فيعني بعد التحقيق الحثيث والكثيف أفرج عنه بعد حوالي 4 أشهر وعاد وسلم إلى دولة النرويج. ولا شك أن هذا يعني قبول دولة النرويج مرة أخرى في استلامه أن مجرد يعني حتى ليس اللجوء الإنساني إنما لأسباب إنسانية، ليست قضية اللجوء، لأن لكن عندما تقبل النرويج أن تتسلمه من هولندا ألا يلزمها ذلك ببعض الالتزامات الحقوقية نحو الملك ريكار؟ نعم. بالنسبة إلى ملك ريكار يبدو أن له الرفض، يعني عدم قبول اللجوء في النرويج. نعم، بقاؤه هناك هو هذا الذي يحكم قوانينهم، أنه لا يجوز إعادته إلى الدولة التي قدم منها مثلا أو هو مواطن فيها مثل العراق مثلا، لا يجوز إعادته قسرا بموجب المادة 8 من اللائحة التأسيسية لمفوضية شؤون اللاجئين، فلا يجوز إعادته قسرا إلا بموافقته الشخصية. وقد حاولت بريطانيا مؤخرا بإعادة بعض العراقيين ميلادا ومباشرة بعد فتح المطار والخط بين بغداد ولندن، وأعيدوا قسرا بدون موافقتهم ورأيهم. وهؤلاء الذين قدموا طبعا كلهم ليس لهم أي يعني موقف قانوني، ليس لهم لجوء لا سياسي ولا إنساني ولا غير ذلك. نعم. لكن يبدو سيد القاضي أن الملك ريكار سيبعد قريبا عن النرويج إلى العراق، ودعني أستمع منه الآن سيد الملا. يعني رئيس الوزراء النرويجي أعلن أن عملية تسليمك إلى الحكومة العراقية قريبة جدا، وأن ذلك سيتم بأسرع وقت ممكن حين وصول الضمانات الكافية يعني عدم تعذيبك، عدم إعدامك وما إلى ذلك. كيف تلقيت هذا النبأ؟ أنا تصورت أنني نجوت من مقصلة روبسبير ويسلموني إلى نطع الحجاج. يعني هذا أيضا كلام سياسي. إن كان بالقانون فالقانون لا يسمح له ولا لغيره أيضا أن يسلم إلى العراق، وهي اليوم بركة دم. والنرويج نفسها والحكومة السابقة وهي حكومة الليبرالية التي أصدرت قرار طردي لم تسلمني إلى أمريكا بعدما جاء جون أشكروفت وزير العدل الأمريكي وطالبهم بتسليمي إليه. فكيف الآن رئيس جبهة يسارية رئيس حكومة الحالية في النرويج يسلمني إلى العراق؟ ويسلمني لمن؟ يسلمني قلت إن هناك مزايدات سياسية في الموضوع، كيف ذلك؟ جيد، نعم. وبالتأكيد القضية أصلا كما أشار إليه القاضي الكريم يعني هو بالأصل قضية سياسية بحتة. يعني أنا هنا ما ارتكبت شيئا، ثم أنا هل يعقل قدمت كل هذه المرات إلى المحاكم والشهود والأدلة ومناقشة ما قلته في كل مكان، ثم أطلع من كلها بريئا، ثم بعد ذلك يأتي سياسي أفشل من السياسية السابقة ويقول أنا أبيع دمه؟ كيف يقبل هذا؟ نعم، لكن يعني أنا أريد تبريرا لمسألة المزايدة السياسية التي اتهمت بها الأحزاب. ما الذي تجنيه الأحزاب في النرويج من المزايدة السياسية بقضية الملك ريكار، يعني كل حزب يزايد على الآخر في مسألة إبعادك؟ هو لأنهم أولا افتعلوا القضية وضخموها إلى درجة الآن لا يستطيعون تصغيرها. والإعلام السحري، الإعلام الفرعوني أيضا ضخمت الموضوع إلى درجة في كل بيت يتخيلون أن تنينا في النرويج اسمه ملك ريكار، ومتى يبعد، متى يقتل، متى يبتعد عنهم هذا الشر. دعني أستمع من القاضي مصطفى مختار ولو باختصار سيد القاضي عن الوضع القانوني للملك ريكار إذا ما أعيد إلى العراق. هل هناك قضايا تلاحقه؟ هل سيقدم له ضمانات بعدم إعدامه أو تعذيبه؟
حقيقة لا توجد هنالك قضايا معلنة في العراق بحق ملا كريكار، وإذا كانت هناك لحد الآن قد يكون هنالك قضايا يعني سياسية خاصة بحقه. ولا شك أنني كقاضي وكقانوني أقول أن العراق الآن يعني دخل مرحلة بداية الديمقراطية واستقلالية القضاء إلى حد ما. سيد القاضي للأسف أدركنا الوقت. القاضي مصطفى المختار في محكمة دوك بإقليم كردستان تحدثت إلينا من أربيل، وشكرا جزيلا لك وشكرا للملا كريكار في النرويج.